سلام سلام كورات خطاتلتي كميل لكم سلام ديكم أنا سلام يجزاير مسكن كميل لكم دحنا ديكم أنا دما سلام يجزاير مسكن سلام كتكون اللي بعثت من التسفاي نزع فيديو كجمره لكم لايك بمقار جمركم حدش تنسخونكم ما سابسكرايب انداقوركم بيسركنوا لما عند خاني بحدش فيديو مسألكم لكم ليلنا عليكس بحنسا مصيوم له تمسكن انكع بحنسا كمصو انكع بحنسا مصنا لو خوزي فعال تعريقهم بفقري كم زمصنا حتى مع التدمات تسفى نقبر لما عندي ليلي عليكس صوي عواني ليلي مسألت اللامو نهت كان قر سمعوا اللي جيزاسي أبقعيو صغير نقر يلي إيات ولا لا ينكعني ليلي تراقع يخولك زدل مالتيو تراجع تحصل خلها كل نجر زي غير نجر اللي إن كان بزح مسوات زخفلكم اللي فقرسي بزح مسوات خفيلكم هم وزوجكم لنا تراجعي لليه كلك زدل مالتي بحق مالتكم قال متنسي بتعمل دي السمعة مالسي بزح مسوات زخفل كله بزح نجر زخون كله كم زخ جبرك كله كبيد نديو كين كعني تراجع خا تردد خا زفتح نجريو مالت بزح نجرات تحلفكم موز بزحكمنا بقللو كم زي انتن كتولي مالت سو كون زي كاجيلي عدل كتفيو عدل هيم كدما كل وقت يخونيو مالسي الإعلانات ختفلت ينا تراجعهم سي تناجروا ياخذلكم زدل مالتي عليكس دما مالت نع مالت لب قالسي بتعمي بنشي نجار يزقحرنا نعاسك تقريا زي مزعار كتتهلا لخص يولكم من عفقري جدا تردادي خايو جدا يمجج عايزلنا نع عزلنا نجراس مسرح ياكلك هذا دل مالتيو ليلة ولا زلال حق عملت بتعمل ديو مالت نعق حاسوا كم جرا سابرايز جرات كاسخة عني كالي قوال حسكا نزخلقا بتعمل دي كبير نع عنديان بتعمي عقوز بتعمي عقلنيا مالتيو دين ترددو تخاتاتلتكم كازخل نالمنكم سي نعم كتولو مالتيو تراجعكم تناجروا مالت تمال الصرحة فيديوون مسمح هذا أخوينا مالتيو كم زينة حزن نجار كوينو كواسي دوي لسعيد أي قنن يا إلنا نمتى دوي الكال خط يقني يركع ممكن ياسخاتكم بزح نجار زحلفكم سي كابا خاز قرمت جم ما نمي بالله لعلا خاصي ما نمي بلينا دوي الكا خطيقة نيركا مالتيو تعميقة تجاجها سب كوينو زي كاجيلن يقبل زخل سب كوينو قدن يخجاج زخلنا تراجعوا كلهم اللي وايه أجخي مالت حق خي تناددي كم قال متن قدني ختناددنا تراجعي كله أو هيوت بزح وطا ورد الليو زيد ما كم تحلفيو أمين كي تراجع أخي مالت تصبح نقص زت عس نجار كتوسنوس يقولكم من مالتي ينالي لي تراجع أخي ولكي إن خطتلتكم لا كبره بكم مالتيو تراجع أخم عليكس كعني ناتك اللي خصها يودان كنج أربع خانكي تحت كم زيت في اللي كنج أربع خانكرس كل سم مسكر الكيلو وتحتني كم زخت ولا سيقبل كايندي اسقاصة في قريعة الكاس كم زي يوم زولو خي منامن كاسيل كان حناس نتعارق يكرتخت لازم خمسيل نمبر كم زخت بالمسخة مثلا ناجين رزرعي تجاقجوا بجاقجقسي من ترقمي ولي من ملوتي ولينا تراجعهم تناجروا
أنسي مالسي كبيد نجار أحلف أيه بأكل زي أيق نجار سي بزح نجار أحلف أيه نعصي منم أي مسلكن يو الوا مالتي كما يسلا لي تناجرت منم زي مسلكم كمو كتب لا يتخلني قا نديم أنا نيجي اللي بتعمي زدنقة بتعم مالسي تنكر بحق بنا تنكر إخي جين تراجع عيل اللي تراجع تناجروا جين أنا مالت تسألي أخم كودا خيط خنو فرانكي وتجورنا زلهم نحنا يأخلكم جين كابزن على الساعة تجنقنا فرانكي جدا لو ما نايت بنجر ما أمانس للي يقولوا جين كعني حدا فزح تخكلين زلهم بحق استواسكم منامنكم مسلم يقولوا جين كعا مالسي تواعيسكم إلا أنا ونسي أأمنني مالتي فرانكي أخم تجورنا زلهم نعنا جين كعني فرانكهم يأخلكم مالتي أخلكم كابزن دعلس أي تقصلوا تراددين لكم مسؤول مالتي يأخلكم كابزن دعلس يأخلكم كابزن دعلي أي تقصلوا يأخلكم زدلي مالتي بنا تخاثلتكم لسي شلتوم اللي برانكم مالتي أبزح الساعات قد إمامكم يوم برانكم وهان تقدمكم فمنا يأخلكم بخالي دس بالفيديوهات نعسكه يأخلكم خلي غيرهم لهم جقجق كان زل جزاكم نيتملكتكم أخبركم كبري تعارقنا سلام جيرنا إلكم ترى ديكم نوع لمين كام سخاني كم عدي لمين كام سخاني جنا أخت لمنني ديات ولا لا اللي جنا جدا كل منكي كما خذوا لما وعربي كركب أليكس كعني وزي لما أنت مالت كم زان الصادقة أتنيا خوينو إيمز إزلو كين كعني اللي لسه أنا كابزة زرع هو بيديت خوينا من امتفقتي ولا مالسي نسحب برسلي خبيرات لك كالي يقول حس كمتي مالت ولا سي ولا موي تفلت نا بعرف تقامنا من كتكد كالخاسي زاقوال جلس كديف كيا تكدير كهنا بتعمي عندي أم جوز بتعمي مالت معرا خندي مالتي بحد جيزة خمزي أو كمزي عنت كتأت خلخاسي بتعمي أجوز مالتي أنا ساد نقيت للي مالتي نخلتي خم دي زد نقاكم نير حجي المرة إخانا دير كان زلق عليكس مالتي إنها ترادروا سلام فطروا بحارف فيديو إنا نصبيكم كابخاتكم سبوزح نجار فقر دا أمبر كل جزء جق من نسي عين صبان كابخاتكم مالتي يأخلكم برانكم يأخلكم بحارف فيديو كتبت أنا تسفان قبر أنا تمالي للي بينا مسألة معنتي بأنجو فيديوكم أنا يومي اللي أتسبيني راجين كعني كان تسبخوا أيقونن جين كعادة حنسكة نقول له جيزة اللودي زبهال ترى داديكم بأنجو فيديو خالي إجزا خمت مسألة تسفى قبر لما عنك دما هذي عزم صحبي دي زي تمثلني راه أبغى أسأل أسكابر راه خبسة سنين عقم باي